ويجب الإيمان بالجنة أيها الإخوة وأنها خالدة. ينادي مناد بأمر الله يوم القيامة إذا دخل أهل الجنة الجنة: يا أهل الجنة إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا، وإن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا أهل الجنة حتنعموا وحتعيشوا أبدا بدون مرض، وصحة بدون مرض، وشباب بدون خطير وبدون هرم، بدون وجع، بدون إذا ما في إلا هذا يكفي. لو كان عيد التشابيه الجنة تشبه باقي أعمار ومنه هيك حتكون لك على الحياة هذه الآمنة بتنساك، فكيف بما هو أجمل وأجمل وأجمل بما لم ترى عين ولم تسمع أذن ولا يخطر على قلب بشر من الجمال، من جمال أصول الجنة، من جمال في كل شيء بالجنة بدور. أساس البنيان الزبرجد الدنيا كله جمعه وما بيطلع ما بعرف قديش. ذهب الدنيا جمعه كله وما بيطلع ما بعرف قديش. وصول الجنة للشخص الواحد بالجنة قد يكون له 1000 قصر و2000 قصر ومليون قصر وما بعرف قديش للواحد أحيانا بس. وصولها من الفضة، وصولها من الذهب، وطينتها من المسك، حشيش الزعفران، الحور العين مع انه شكله مثل شكلنا يعني لحم وكذا حتى يتنعم فيهم اهل الجنه، والولدان المخلدون الله حتى ما خلقهم من التراب، خلقهم من الزعفران. الحور العين مخلوقين من الزعفران لان الزعفران بيفرفح القلب. بالدنيا اشرب زعفران بتحس حالك تفرفح قلبك، تنسر بتحس بسرور. حتى الحور العين من كثر ما بتسر اهل الجنه هي معدة لذلك كمان مخلوقه من الزعفران. وفي ما بين جمال وحده وجمال وحده بما لا يعلم الا الله. قال صلى الله عليه وسلم: لو اطلت احداهن الى الدنيا وكانت الدنيا مظلمه لاضاءت. وقال صلى الله عليه وسلم: لو تفلت احداهن في البحر المالح لاصبح عذبا. تفل وحده. وقال صلى الله عليه وسلم عن خمر الجنه الذي ما بيضيع العقل خمر الجنه، لكن لذة للشاربين، لذيذ جدا ما بعرف قديش. انا لسه ما ضبط ان شاء الله نضم نحن بيقعد بعد الموت إن شاء الله تعالى يا رب. قال صلى الله عليه وسلم: لو أنزل كأس من خمر الجنة إلى الأرض ووضع أحدكم يده فيه ثم أخرجها لشم رائحته من في المشرق والمغرب لجمال رائحته. أنهار الجنة ما إلى حدود من هون ومن هون، يعني حف من هون ومن هون، تجري على وجه الأرض بالآخر ممسوكة من هون ومن هون بقدرة الله، بدون ما يكون إلى سندي من هون وسندي، بدون ما تكون بالحدود. ما فهمتوني؟ النهر بالدنيا له حف من هون وحف من هون، ما بيطلع لا على وجه الجنة. غير الجلالات العجيبة، الجمال فيها لا يعلم به الا الله. ما من شجرة في الجنة الا وساقها من ذهب. سيقان الجنة منها من خشب وبتسوي ذهب، وبيسوي ذهب وعم يسوي تفاح ما بعرف كيف شكله يعلمه الله، وعنب يعلمه الله، وليمون يعلمه الله، وكذا يعلمه الله من حيث الجمال والكبر والطعم والرائحة. خيول الجنة من ذهب، خيل بتحقق وذهب بيركب عليه صاح أهل الجنة وبيضيف فيه على الجنة، إله جوانب. يعني بعيد التشابيه مثل قصة 1000 ليلة وليلة بالدنيا، ما في منه بالدنيا. هذا من خيال الناس بالدنيا، أما بالجنة حقيقة. وفي طيران بالجنة بدون حتى الأغصان، بس بدك تكيف أنت على الأغصان، بدك تطير فيه، بدك يمشي فيه. شجرة وحدة بالجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. تصوروا اخواننا، معلش بتسمعوني هيك، حاول تتخيل على المشاهد كانك عم تشوفها. شجره 100 سنه ما بتقطعها. قديش جذعه وقديش غصونه، والانواع الثمار اللي فيها من شكل واحد بيطلع من فيها هيك وهيك. شجره واحده عم يطلع فيها التفاح والليمون والرمان والاشكال والالوان لا يعلم بها الا الله. قالوا: يا رسول الله أليس في الجنة خياطون تنخيط ثياب؟ قال: لا. قال: كيف؟ قال لهم: يأتي الإنسان بده يلبس ثوب جديد، يأتي إلى شجرة فيها زهر، فيقطف زهرة بنيته يطلع فستان معين، المرأة أو الرجل يطلع عنده قميص معين، يعني أنت بخيلك الشكل الفلاني، تقطفها بيكون قلب إلى الشكل الفلاني بتلبسه وبيطلع محلها زهر. بدك تعربش على الجنة لتنبسط، فيك تعربش على شجر الجنة، فيك تطير طيران من غصن لغصن،
وإذا بدك لهي أنت قاعد متكئ ونايم هيك تتمنى تقصن يدلل عندك، ما بدنا إلا تدلل عندك الطفل بيرجع بيرتفع، بتدلل وبيرجع بيرتفع. في صورة الصيغة بالجنة يعني تخوض بتتكئ عليها والأرائك عجيبة وأشكالها وألوان. بتلاقي مثلا ارتفاعه لو اعتبرنا ميل 2 ميلين 30 ميل، ما بعرف بدي حسب ما كل واحد شكل. بدك تطلع تنام عليه او تقعد عليه تنام، مش لانك نعسان، ما فينا عزم الجنه، عندكم على ما فينا عزم الجنه، ما في نوم. اذا بدك تنام لتعمل هيك لتتلذذ يعني هيك تنجعي قد يقال مش نوم على النعاس. فبتطلع بالسرير العولي عولي عولي بده اياه ينزل، فبيطلع بتقول انزل، بيطلع بيرجع بيطلع عليه بيرتفع بدون زرق وبدون شيء وبدون كذا. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، كيف بتنزل لعندك وتركب عليها وتطلع. صوروا الجنه مثل الابل، كؤوس الجنه مثل الجبال. وهكذا الله عم يشبه مثلا. بالاول ذكر امور عن الجنه ثم قال انظروا بالدنيا كيف شو فيه الى اخره. اخواننا الكرام شو بدنا نحكي ما بعرف شيء مدهش. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم انه الخروف وجذع الخروف بالجنه بكفي مدقده وشو طعمه الله اعلم. ورد انه بالجنه اقل واحد له بالجنه اللي دخل بدون عذاب موت، واخر ما تدخل الجنه اخر واحد بس بدون عذاب. في مسلمين الا بده يتعذبوا، اتفقنا ولا لا؟ اخر ما ندخل الجنه بلا عذاب، الباقيين بده يتعذبوا شوي، ما اتفقنا هيك؟ بس اخر ما ندخل الجنه بلا عذاب له 1,000,000 من الولدان المخلدون. 1,000,000 خادم، 1,000,000 خادم. ما في ملك بالدنيا عنده هيك 1,000,000 خادم. اذا رايتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. خدام عم يلقوا من الجمال، جمال عجيب. بيجوا بيدخلوا عندك هؤلاء الخدم على 1,000,000، وهذا وقت الاكل، فكل واحد منهم حامل صحيفه باليمين وصحيفه بالشمال. شو عليهم؟ اكل. قال عليه الصلاه والسلام يعني 1,000,000، ما هيك؟ ما عندي 1,000,000 وبكل ايد صحيفه. شو صار قدام الشخص؟ كم واحد له ايد؟ 2، ما مضبوط؟ هي 1,000,000 صحيفه. قال صلى الله عليه وسلم لا يوجد طعام من هذه الأطعمة يشبه الطعام الثاني، لا في اللون ولا في الطعم ولا في الرائحة. لا في اللون ولا في الطعم ولا في الرائحة. 1,000,000 لون، 1,000,000 طعم، 1,000,000 ريحة رائحة. وانت قاعد عم مشغول بالدنيا، عم بتضيع وقتك هون وهون وهون وهون، ومنتظرك كل على الخير العظيم. كيف بيدخل الجنة بلا عذاب مع الأولين. إن شاء الله بنكون منهم بجاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. يا رب يا رب. نعم. هم أجمعين على الأرائك يتكئون. نعم إن شاء الله يا رب. آمين آمين. النبي سألوا هذول النبي سألوا النبي صلى الله عليه وسلم من أدنى أهل الجنة منزلة عن اللي بيدخل الجنة بلا عذاب. فقال لهم هذا الكلام. قال إذا من أعلاه منزلا؟ يا أخي شو له هذا اللي منزلته عليا؟ فبدل ما قال له النبي له 500 مليار ولد و600 ما بعرف قديش زوجة من الحور العين وما بعرف كم مليون قصر، بدل ما يذكر لهم هذه الأشياء ذكر لهم ما هو أعلى. قال أولئك الذين يرون ربهم كل يوم مرتين. هذول أعلى اللي هن بأعلى المنازل. الله يجعلنا منهم، الله يجعلنا منهم، الله يجعلنا منهم. اللهم اجعلنا من الصديقين واجعلنا في أعلى عليين يا رب. هذا من نعيم الجنة. إلى أبواب الجنة باب اسمه باب الرحم، صلة الرحم. باب اسمه باب الريان، بيدخل منه الصائمون. باب اسمه الصدقة. فعلى حسب أعمال الإنسان في ناس بدها تدخل إذا بدها من كل الأبواب. وأبواب الجنة ما كلها تبسيعة بعض البعض. في باب دفتين منه شهر، في منه أكثر، في منه كذا. واضح؟ أبو بكر الصديق قال له أشو أنا يا رسول الله؟ قال له أنت أرجو أن تكون ممن يدخلون أبواب الجنة الثمانية أيها شاء. لكن النبي قال أكثر من هيك. هذا أبو بكر، هذا سيد الصديقين بعد النبي صلى الله عليه وسلم. ما بتستغرب إذا سمعت عنه هذا الكلام. لكن النبي قال عن المرأة إذا أطاعت المرأة، إذا صلت المرأة 5 وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها، قصة في وقت نسيتها،
خيرت من أي أبواب الجنة الثمانية تدخل إن شاء الله. بما معنى إذا بتعمل بس هدول يا امرأة يوم القيامة تخيرين من أي باب فيك تدخل. كيف أبو بكر بقى؟ قال النبي أقل من أبي بكر، قال عليه الصلاة والسلام: من توضأ فأسبغ الوضوء ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وهو متوجه إلى القبلة، بدت إصبعه إلى القبلة مش هيك، ويقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، في رواية بس هالآية يدخل الجنة من أبواب الجنة الثمانية أيها الشيخ. وفي رواية بيزيد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أنا فهمت من حديث النبي، لأنه الواحد قد بعض الناس يقول إلا ظاهر الحديث. أنا فهمت من حديث الحبيب صلى الله عليه وسلم أنه بيحافظ على الشهادتين بعد كل وضوء تفتح له أبواب الخيرات حتى يكون أهل للدرجة. فهمتوها ولا ما فهمتوها؟ من حافظ على ذلك بعد كل وضوء في سر بهذه الشهادة بعد الوضوء أنه تفتح له أبواب الخيرات ويبعد عن أبواب الشر بإذن الله تعالى ببركة هذا الذكر بعد كل وضوء. فيه السر المحافظة عليه بيساعدك على القيام بالطاعات وإلى غير